السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة الشيف صلاح البطني. قبل ما نبداو لا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم، ما تنساوش تصليو وتسلموا على رسول الله عليه افضل الصلوات. دائما مستمرين مع سلسله حلويات عيد الفطر، على بالي كامل تحبوا سهل وسريع والاقتصادي. واليوم راني خممت فيكم وجبت لكم حلوه صابلي بريستيج محشي بالكابريز السائل، يا خويا البساطه والبنه، وفي نفس الوقت الخفه ويذوب في الفم وما فيش بزاف حوايج، غير ما تخموش. وفي فيديو اليوم ان شاء الله عندي لكم مفاجاه، كاينه مسابقه، لازم تتبعوا الفيديو من الاول للاخر باش تفهموا شروط المسابقه ان شاء الله، وحظ موفق للجميع. وقبل ما نبداو في الوصفه تاعنا راح نحكي لكم على المسابقه. اول حاجه شركه كابريس بعثت لي هذا البوكس اللي نشكرها بزاف على هذا البوكس هذا، نقولها يعطيك الصحه. ايضا بالنسبه للشعار المسابقه تاع اليوم هي متع واستمتع مع كابريز. ايضا نقدروا نقولوا مع كابريز راح تتمتعوا وتمتعوا العائله تاعكم. بالنسبه لشروط المسابقه، يعني شركه كابريز عطات لكم 40 عجانه للربح، وباش تشاركوا ما عليكم الا ديروا حلوه باستعمال كابريز، سواء السائل ولا الكابريز حلوه. لازم تصوروا الحلوه تاعكم مع منتج حلوه كابريز او كابريز الليكيد، وراح تعمروا الاستمرار. راح نخلي لكم الرابط تاعها في صندوق الوصف، وراح نطاقي لكم ايضا، او راح نخلي لكم الانستغرام او رابط الانستغرام او رابط الفيسبوك في صندوق الوصف. نروحوا دوك نبداو في الحلوه تاعنا مع الكابريز. اول حاجه راح نبداو مع لاباط صابلي. عندي 125 غرام تاع المارغرين، انا استعمل ديما تكون بدرجه حراره الغرفه. عندي ملعقه تاع سكر ناعم، وراح نضيف لهنا ملعقه تاع كابريز بذوق الكراميل، يعني كاين بذوق الكراميل وكاين بذوق الشوكولا. انا استعملت هنا بذوق الكراميل، نتوما لكم الاختيار باش تحبوا ديروا. عندي ايضا هنا صفار بيضاء، وعندي بيضه كامله ايضا يكونوا بدرجه حراره الغرفه. وراح نخلطوا هذه المكونات كامل بهذا السباتول، ومن بعد ان شاء الله نجيب لهنا حوالي ملعقه كبيره تاع جلجلانيه محمصه ومرحيه. عندي ملعقه تاع حليب غبره، ملعقه نتاع نشا ايضا. وراح نخلطوا هذه المكونات كامل بالفويل لهنا او بالسباتول عفوا، حتى ينسجموا المكونات. نضيفوا لهنا قرصه تاع ملح، نضيفوا فرينه، وعندي نص ملعقه صغيره تاع خميره كيميائيه. وراح نخلطوا او راح نبداو نلموا العجين تاعنا بالفرينه بالتدريج. راح لهنا نضيف الفرينه بالتدريج حتى تحصلوا على عجينه تكون طريه، ما تيبسوش العجين تاعكم بزاف. وهذا هو القوام اللي راح نتحصلوا عليه. دوك انا راح نغطي العجين نخليه حوالي ربع ساعه يرتاح، ومن بعد ان شاء الله نروحوا نشكلوا الحلوه تاعنا. نجيبوا لهنا طابع، او عفوا نجيبوا العجين تاعنا راح نفتحوه بين كيس بلاستيكي كما كنتم تشوفوا، نفتحوه بالقنوط. حاولوا لهنا السمك ما يكونش رقيق باش تجيكم الحلوه عاليه وتجيكم ايضا باهيه في العين. عندي لهنا هاد الطوابع هذو اللي بعثتهم لي كابريس، ايضا راح ندير شكل دائري. على بالي راح تقولوا لي الحلوه تاعك كم درتها شكل دائري، انا نحب الدائري ما نحبش الاشكال الاخرى، وان شاء الله نزيد نشارك معكم حلوات باشكال اخرى. بعد ما طبعت لهنا بالشكل الطابع الدائري بهذا الشكل، راح نحطوها على ورق الطهي في بلاطو. بعد ما نشكل الحلوه تاعي كامل نفوتوها الفرن على 180 درجه، نشعلوا لها من تحت ونزيدوا نشعلوا لها من فوق فقط صفار، ما تحمروهاش. بالنسبه للحشوه نتاع الحلوه تاعنا تاع نهار اليوم، عندي كيله تاع جلجلانيه محمصه ومرحيه، عندي كيله تاع كاوكاو محمص ومرحي رقيق، وعندي ايضا كيله تاع قطايف محمصين. بهذه الطريقه راح نخلطوا هذه المكونات الجافه في ثلاثه مع بعض. من بعد لهنا بالنسبه باش تلموا هذا المكونات هذو دائما مع كابريز ذوق الكراميل ولا ذوق الشوكولا، نتوما كما تحبوا. انا درت بذوق الكراميل يعني يتماشى بزاف مع الحشوه. ولا هنا راح نضيفه بالتدريج غير بشويه حتى تتلم لنا هذيك العجينه وتحصلوا على هذا القوام. من بعد الحلوه تاعي هنا بعد ما طابت نحيتها من البلاطو، نروحوا نجيبوا هذيك الحشوه اللي خدمناها مع بعض، نحطها في هذا البابي دو كويسون، وراح نبدا نفتحها. وما نفتحوهاش ايضا رقيقه بزاف، نخليوها السمك تاعها يكون شوي عالي باش تجي الحلوه تاعنا شابه. الا هنا كما كنتم تشوفوا بنفس الطابع، يعني بنفس المقاس تاع الطابع، راح نطبعوا هذيك الحشوه، نحيوها تنحى فاسيلمون، يعني ما تخافوش راح تنحى لكم فاسيلمون. ومن بعد لهنا نروحوا نجيبوا لادوي هذه اللي كنتم تشوفوا فيها، وراح نزيدوا نديروا ثقبه في المنتصف. نجيبوا ايضا حلوه الصابلي تاعنا، وراح كما نقولوا نقيسوهم باش يجيو سوا. من بعد نجيبوا لهنا البانسو وندهنوا شويه كابريس تاع الكراميل باش نلصقوا هذيك الحشوه. وفي هذيك الثقبه راح نديروا كابريس بذوق الشوكولا.
وتحبوا تدهنوا من الفوق ايضا على الجوانب بشويه كابريس باش تزيد تلصق لكم الحبه الثانيه تاع الصابلي، هذا يرجع لكم. بنفس الطريقه نزيد معكم حبه على السريع. نطبعوا لهنا الحشوه تاعنا، نحيوها نحطوها على جهه، ومن بعد نجيبوا هذيك لادوي وراح نزيدوا نثقبوا ثقبه في المنتصف، هي اللي راح نديروا فيها حشوه الكابريس بذوق الشوكولا. يعني من بعد كي تعضي الحبه تاعك تاع الكاطو راح تلقاي فيها ذوق الكابريس بذوق الشوكولا. وهذه الحلوه من اسهل ما يكون، يعني هذه المكونات كامل موجودين في البيوت. بعد ما عمرنا هذيك الثقبه بالكابريس ذوق الشوكولا نغلقوها، نحاولوا نسويو الجوانب مليح باش تجي الحلوه تاعنا من بعد مفينيه. من بعد هنا نروحوا نجيبوا شيكولا استعملت بالحليب، تحبوا تستعملوا نوار من الاحسن تستعملوا نوار باش ما تجيكمش الحلوه تاعكم حلوه بزاف. كاينين بزاف ناس يخافوا الحلوه كي تكون حلوه، نو حتى بالحليب ماشي راح تجيكم حلوه بزاف. من بعد لهنا كما راكم تشوفوا راح نكلاصيو الحلوه تاعنا. ذوبوا الشيكولا، اذا شفتوها ثقيله بزاف زيدوا لها ملعقه ولا زوج نتاع زيت نباتي وتخلطوها جيدا فقط. تحبوا ذوبوها في حمام مائي ولا ذوبوها في الميكرووند، هذا يرجع لكم. دوك انا راح نكلاصي الحلوه تاعي كامل بنفس الطريقه ونحطوها على جهه حتى تنشف، ومن بعد ان شاء الله نرجع لكم. عندي هذو لي ترونسفير هذو تاع عيد مبارك. بالنسبه للتزيين لكم الاختيار، انا ما عنديش بزاف مع التزيين، بصح انتوما سيرتو النساء اللي عندها لا باسيونس وكلش راهم يزينوا. التزيين راهو اختياري. عندي هنا هاد لي ترونسفير هذو درت لهم الشوكولا باش يخرجوا لي من بعد بهذاك الطابع تاع عيد مبارك. ولا تحبوا ديروا تزيين ثاني راح نعته لكم وراح تشوفوه. تبعوا برك الفيديو. لهنا واش راح نديرو بعد الحلوه تاعنا ما نشفت نحيت لها ايضا هذوك الزوائد تاع الشيكولا اذا كانوا. من بعد جبت البانسو وبهذيك الكابريس السائل بذوق الكراميل نحط او ندير على البورتور، ندهن على البورتور تاع الحلوه تاعي كامل، ومن بعد نرمدها لهنا كما كنتم تشوفوا في هذوك القطايف المحمصين. شوفوا كيفاش يجي الشكل تاعها وتجي مفينيه روعه. من بعد نديروا شويه تاع الكابريس في المنتصف باش نلصقوا هذوك اللي ترونسفير بهذه الطريقه. وصفه سهله سريعه ما تديش وقت منكم كبير. مكوناتها يعني موجودين في كل بيت، ما كاش اللي ما عندوش المارغرين، ما كاش اللي ما عندوش الجدرانيه. فقط ممكن لازم عليكم انكم تشريوا الكابريس وماهوش غالي ويدير لكم كميه لاباس بها. وهذه الحلوه 125 غرام تاع مارغرين خدمت لي حوالي 35 حبه، وكما كنتم تشوفوا الحجم يعني راهو كبير. اذا صغرتوا الطابع تاعكم راح تعطيكم يعني كميه اكثر. ولا هنا كاين حبات اللي زينتهم بحبات البندق بهذه الطريقه. من بعد درت لهم لاركونزا ودرتهم في الكيسات، وهذه هي النتيجه. من اروع ما يكون والله العظيم، غير جاي ذوب في الفم. وهذيك الملعقه نتاع الكابريس اللي درتها في العجين زاد عطات العجين صابلي خفه وعطاتي ذوق ما شاء الله. فقط ما تحمروش بزاف باش ما يجيكمش ناشف. وهذه هي الحلوه تاعنا اللي حضرتها معكم. ما تنساوش تشاركوا في المسابقه كما قلت لكم راهي فيها 40 عجانه. راح نخلي لكم الاستماره تاع المسابقه باش تعمروها في صندوق الوصف. لازم تخليوا الصوره كما قلت لكم. شروط المسابقه لازم الحلوه تاعكم تصوروا قدامها منتج الكابريس، سواء كابريس سائل ولا حلوه الكابريس المهم، وتصوروها وتبعثوها في الاستماره. راح يخلي لكم لاكاز اللي تبعثوا الصوره ثم الاسم واللقب. المهم تعمروا هذوك لي كوردوني تاعكم عفوا وتبعثوها وان شاء الله حظ موفق للجميع. والحلوه كما كنتم تشوفوا تجي ما شاء الله. ما تنساوش تدعموني في مواقع التواصل الاجتماعي الخاصه بيا. كما قلت لكم شعار الحلوه تاعنا تاع اليوم او الوصفه تاعنا تاع اليوم هي متع واستمتع مع كابريس. اذا تهلاو في رواحكم، صحه فطوركم، صحه سحوركم، في الملتقى والسلام عليكم.